يا الله يا كريم. امين صاحبي، تحياتنا. حبيب كده اخويا، لاباس غاية؟ طلحة. بارطاجي والله، خلينا نجاوبو هذاك الكذاب، بارطاجي. والله نحمدو ربي لاباس، نعم الحبيب خويا. بركو لي تسوية صحيت، خليني نخلص. ناجي صاحبي راه والله راني نخلص. مبروك، راه غير في التليفون مكاش كاع. CCP zéro صفر. يا الله يا كريم. السلام عليكم يا جماعة، يا ربي. تحياتي جميع مشطوبي الجيش الوطني الشعبي على مستوى القطر الوطني، تحياتي للجميع. جينا نردوا على هذا مسيلمة الكذاب، هذا اللي ربي بلانا به. اقسم بالله لا ربي بلانا بك نتايا، والله العظيم لا ربي بلانا بك. كل واحد ربي دله بليه في الدنيا هذه. المشطوبين تاع الجيش الوطني بلاهم ربي بك انت، كاينش بليه قدك انت. والله العظيم بغيت غير نسقسيك برحمة الوالدين، درك انت ماكش باغي تحشم ولا كيفاه؟ ناس zéro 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 دينار وانت تأمر وتتأمر وتساوي. وين راك ماشي؟ وين؟ 3 سنين وانت بلي live، 3 ans ملي دفعنا الملفات. حنا بالك شقينا وتعبنا. انت شي قدمت القضية؟ شي قدمت القضية؟ هي خبرني. نهضر على ولائيين، ولائيين الاغلبية الساحقة تعبوا ولموا الملفات ودفعوهم وجراو وطاحوا وناضوا. انت شدرت؟ نرجعوا من 2017 وارواح جاي. من 2017 ملي خرجنا مع التنسيقيه وارواح جاي. وريني شي قدمت انت. الوعود الكاذبة ترى اكثر منهم، راه اكثر من الوزارة الوصية انت. لوك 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 لوك. النتيجة في الميدان ما كانش، الواقع ما كانش. كان عندنا شي تحفظات عليك، بصح دوك اليوم الليلة نكشفك، الليلة سموني نغسلك، سموك الدوش بالبارد من عندي، وانا نبقى مناظر. هذا المنصب تاعك انا ما عندي لا ناقة ولا جمل فيه. يبقى القضية ما تزولش، وحنا ما نعبدوش الاشخاص. انا كشخص ما نعبدش الاشخاص، نامن بحقي ونامن بقضيتي وبس. انت تامن بالاحزاب وهذاك التخربيق نتاعك انت، حنا خاطينا الاحزاب. ولا خصك الصرف، رمضان قريب، بات naviguer في l'entourage. déjà رانا نشوفو فيك، رانا نروماركو فيك هنا على مستوى الناحية الثانية، والاغلبيه كاع لاحظوها. صاير راك طلقت لنا جراوك، راهم بداو يدوروا، هم في شعال هما في سوبات. هذا وين بانوا الجراو ديالك. اغلبها وقال لك ادم خويا، قال لك اغلبية تاع المشطوبين تسوا وين؟ تسوا في الفيسبوك يا راجل. يا الناس عندها عام وقريب 9 شهور من اللي فاتوا في الخبرة، ما محلهم من الاعراب. راك تقول انا وطني يا اخي، ماشي استقلت هذيك انا راه حطيت la démission تاعك. déjà قول لي انت شكون اللي فوطا عليك؟ mais راك تقلع في فلان وتحط في فلان، انت شكون فوطا عليك؟ تنصبوك في الجماعة في قهوة وصاي يقولها انا ما عليك حشمان. هذو الاغلبية تاع المشطوبين ما يعرفوكش، بصح الناس اللي كانت قديمة في النضال تعرف الشيء هذا غاية الغاية. انت يا اخي انسحبت، انا نعرف واحد عنده كرامة وعنده شخصية، وانسحبت انا من حاجة ودرت اوليما نجبد، ما نبقاش غير نفس الاسطوانة. انت هذه الحكاية تاع المشطوبين راهي عايشه معاك في الدار، صاي ولات هي الخدمة تاعك، ما عندكش خدمة اخرى من غير هذه. وهاد الناس كاع هذا الشيء كاع الناس تعرفه. ملف مدني مقصي، انا ملف مدني وفت في الخبرة ومقصي وتاديبي، فت في ديسمبر ومقصي وعلى بالي بها. هذا راه باغي يعيشهم غير في الاوهام، كل يوم live قلع فلان. بغيت غير نسقسيك، المشكل تاعنا حنا كفئه في المنسقين، ها راك انت وطني ما جبت والو، راك عايش في فيسبوك، شا جبت؟ لكن نعرفك زعيم وراجل و capable، خرج واعلنها، قال الخرجه الفلانية، لكن انت تترس وراك مسمي روحك مشطوب ومحارب. خرج واعلن الخرجه، خرج في live واعلن الخرجه، قال telle date. نجمش ديرها، نجمش، عندكش الجرأة، بصح عندك سياسة التنويم وسياسة فرق تاسد. ما كانش ولاية خليتها تعيش à l'aise، كاع الولايات دخلتهم في بعضها بالسياسة تاع اليهود تاعك انت. الشاب يقول فمي كاع. غادي نفكرك في واحد الحكاية ماذا بيا المشطوبين يعرفوها. نهار تلاقينا في خميس الخشنة، ال réunion تالي soi-disant اللي كنتم مدابزين ولغيتونا ومشينا، قول لهم باللي كنت ندير لكم في الخرجات الوهمية للتضليل، تضليل السلطات وتضليل المناضلين. ومشي انت اللي déclarer ها، يديكلاروها الجماعة الاخرين، والاخرين كيتمشوا بالامر تاعك. حياتك تضليل ويكذب، نقلع فلان وندير فلان. حتى الناس اليوم المشطوب راه يرفد livret militaire تاعه ويمشي l'adresse، يمشي لصندوق المعاشات، ما كاينش اللي يستقبله، ما كاينش اللي يستقبله، ممنوع. ولا ممنوع عندك convocation، ما كاينش، هي شاور فايت في الخبرة، ويروح يسقسي est-ce que الدولة ما داش ويزعكوه من الباب. وانت جاي الليلة بحسب انت يا بيت امر المدير الجهوي، المدير الجهوي هذا المرة بالتحلال وسيدي وسيدك و les autorités كاع واقفين فيها باه استقبل الجماعة. تجي الليلة تكذب وتقول منا، ما تعيش الناس في الاوهام. والقضية تاعنا حنا، القضية تاعنا حنا ماشي في الولاية، حنا ما خصناش السكاني، الدولة الحمد لله راه تمد في السكاني، الشعب كاع راه يدي، كاش اللي ما داش، كاش اللي ما داش السكنة، كاع الناس غتدي، كاع الناس غتستفاد، الحمد لله راه كاين الخير. اللي قلت toujours تبعد القضية المسار تاعها. احشم، راك كبير، احشم، ما تخليناش نوصلوك، احشم احشم وخلي الناس tranquille. عندك اضافه قدمها، و déjà اضافه ما تجيش من عندك انت بتعاود تلم الجراو تاوعك اللي كنت بكري تنافيكي من عندهم. ما تخلينيش نذكرهم لك بالاسم هنا في ال live، تعرفني بلي ما نحشمش. من ضمنهم نزيم سي ناصري اللي versé في CCP ويفيرسي في يفليكسي. حنا ما نفليكسوش، حنا نخدمو بدراعنا، خبز ولادنا نجيبو بعرقنا، ماشي بطيني، ماشي بمدين الليد. الحمد لله كفاف والعفاف. احشم على روعك، احشم. للكعبة رب يحميها، كل ولاية وتعرف شنو كاين في وسطها. حنا الحمد لله رانا باينين معروفين في الولاية، رانا معروفين، ما نافيكينا من عند واحد، ما بزنسنا مع واحد، ما تجرنا في القضية، ما ابتزينا الناس، بالعكس تاعك انت. من هذا المنبر تحياتي لموح المشطوب. كاين شي موح المشطوب ما تحياتي ليه، كان من اقرب المقربين ليك، كاش اللي بنى لك سكنتك وسكم لك سكوتك قد موح المشطوب. من بعد التالية درت عليه وطلقت عليه الجراو تاعك يعايروا فيه. مع احتراماتي للمحمد مشطوب. كاينش اللي يوقف معاك قداه، سواء مي كنت برا ولا في الحبس، الناس قاعد تشهد لها. من بعد من التالي خرجتها من الشاطمه، بصح يقعد راجل، يقعد تراس. محمد مشطوب يقعد راجل. الرخصة راه باقي غير عندك انت اللي ما بغيتش تفهم. ما عندكش، ما بغيت نسقسيك، ما عندكش كرامة، ما عندكش principe، غير الريح اللي يجي تجي معاه. تشوفوا الناس راح تطبطب كي تتكره كاع تطبطب في البيبان تحوس على حقها، تجي تتاوت من التالي تركب في الموجه غير بالزاوره غير في دارك. ايوا جماعة ديروا ذيك وديروا. انت شكون؟ هاد الناس اللي راها تخرج واللي راها تناضل على حقها، راها تناضل من مالها الخاص ومن جهدها الخاص. ما تجيش انت تامر ديروا ذيك وديروا. انت شكون؟ انت شامخ عيسى شكون؟ تتامر في الناس. الحمد لله. انت شكون؟ وندير ونساوي ونعمل. انت باغي توصل بك الجرأة انت تأمر مدير صندوق المعاشات. والله العظيم ما تحشم زايل يا صاحبي، والله ما تحشم، ما عندك الوجه، ما عندكش الوجه تحشم عليه. وما دير live ندير live انا موراك، راني هاني لك يا مسيلمة كذاب. احشم على روحك، احشم. ولا صاير رمضان جا خاصك المصروف. وقلبك انا حضرت لهم نهار اللي سقسيتك في خميس الخشنة في la réunion، قلت لك عيسى وين نخرجوا exact، قلت لي محتوك راك مريض، انا خرجوهم ما خرجوهمش يدخلوني للحبس. هذه الهضرة قلتها لي كانوا حاضرين. هيا قلت لك كيفاه؟ قلت لي نديروا تاريخ وهمي للسلطات بالك يستدعونا والمشطوبين نحفزوهم كيما قولها لهم، خرج قولها لهم في live. على بالك تقولها لهم باللي انت معيشهم في الاوهام. الله يخلف على اللجنة كانت تخدم، لجنة هو نطيحي لها من سيد علي وهبط، خدمت وخلصت تستاهل حقها. اللجنة هو تعبت، انت ما تعبت والو، انت كنت تكسر فيها بالهيكل المزعوم. الرجال هو واقف على القضية ماشي grâce à vous، هو واقف على القضية parce que مأمنين بحقهم، ماشي مأمنين بيك انت، مأمنين بحقهم، هم واقفين على القضية. مبردي من وقته ومضيع دراهمه ومضيع صوالحه باه يوقف القضية، parce que هذا المنسقين وهالجهويين وهذا الناس اللي واقفة ما راهش تخلص بساكين، ما راهمش يخلصوا هادو، والله ما راهم يخلصوا. كل واحد برا يناضل، وتناضل بالزاوره، تا غير الزاوره بزاف عليك، غير les lives، عيش غير هنا، تعيش غير هنا في الفيسبوك وعيش الناس في الاوهام. احشم راك كبير، احشم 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 احشم، خلينا ساكتين. بيبران بالعين ما كانش كاع دخلوا و et cetera وطلع وهبط والسلطات وكذا وهوت، والنتيجة صفر. النتيجة في الميدان صفر، ما كانش على بالهم بها كاع جماعة، والله ما كان، ما عطاهمش حاجة ملموسة، مجرد غير هكا تصريحات هاك لك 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 صحيح، بردوهم هي وصحيح، عم يحاولوا يستقبلهم، هي استقبلهم بردهم مطلقهم خليهم يروحوا. توليتهم مريض القضية هذه، روح داوي، روح يليق لك طبيب نفسي، روح داوي، روح عالج. هذا الامبراطورية الوهمية اللي راك بانيها لعمرك هذه كذابه. نوض فطن، هذا سمو عالم افتراضي، الواقع شي واحد اخر. هيا الا كنت راجل طلع معايا في ال live ولا روح غدوه وورينا انت شكون، mais راك عاطي روحك هذا الهيبة وباغي الناس تقيمك وكاع، اروح نديك وندخلك l'adresse ودخل شوف لا كان يدخلوك اصلا. راك مسمي روحك تهضر باسم الفئة، ارواح ارواح ونشوفوك شا تجيب. ما كاينش كيما مخ الشيباني، ارواح يا انت zéro، وبسبتك انت رانا حابسين. الالوية في وجهك قالوها لك، دخلتنا في السياسة، دورتنا مليح، خلطنا هاك، زوتنا، خطينا برحمة الوالدين سيدي، خطينا سيدي، خاصنا حقنا، خطينا. ما تفهمش تا باه نهضروا معاك، واش من اللغة نهضروا بها معاك. هو نادر قال لك واحد قاس المصحف، مصحف القران، اش تستنى منه؟ عندك الحق، ما عندك ما تستنى منه، بصح ما راش باغي يحشم. وانا نتمنى من الولايات كاع على مستوى القطر الوطني ينوضوا يهضروا. على الاقل تكون كاينه ردة فعل على الشيء اللي رانا واصلين له، parce que رانا في ال zéro. توصل حتى المدير الجهوي يقول لك اودي رانا الشهر اللي فات سلكنا 70. Qui preuve؟ Qui preuve؟ واش هاد الناس اللي سلكوا في الناحية الغربية ما كاش كاع واحد فيهم مأمن بحقه وزعيم يخرج يقول لك اودي انا خلصت الشهر اللي فات؟ هذه مجرد تصريحات، الواقع الملموس ما كانش. كاين شي ولائيين داروا المنكر، بصح الاغلبية تاع الولائيين ما داروش المنكر، والله ما بززوا، والله لا خدموا مدراهمهم. ما كاينش كاع واحد يخرج يقول لك اودي انا راني خلصت. ما غاديش نقلعوا لا حنا، بالعكس كيف راح يفرحنا معاه. ما كانش، مجرد تصريحات. ولا انت هيا زعما تشوف اللي كنت راجل ومسمي روحك راجل زعم، وخرج دير date تاع خارجه ورانا موراك نخرجوا، والله ما تقدر ديرها. وغير هي نفس الحكاية، غير نفس الحكاية، قلع فلان دير فلان jeu d'échecs كارطه، هاك انت هاك انت دير غير l'entourage تاعك اللي يلملك حشلك كيما اللي بعثتهم لنا الخطرة هذه في الغرب. تحسب رانا راكدين، ما راناش راكدين، ولا اللي الطلاب اللي دايرها ثاني منا ما راناش راكدين حنا. تز معاهم الوجه اللي نقابلك به اليوم نقابلك به غدوه. حنا خاصنا حقنا، ما خاصناش حاجة واحدة اخرى، ما تدخلناش في الامور تاعك. انت كارطه محروقة بالنسبة للدولة، صاي تربح، خلاص الحكاية. بالك اللجنة كان عندها وزن وكان عندها صاده، انت ما عندك والو، انت ما عندك والو. ما كان نذكرك ببني مسوس ودالي ابراهيم وذيك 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 وذيك، كاع ما يبغوكش، ورانا رايحين معاك في الجرة، والله ما يبغوك، وحنا روحنا معاك في الجرة وصاي رانا خلصوا في جرتك. ربي بلانا بيك، والله لا ربي بلانا بيك. روح خطينا برحمة الوالدين، غير ما تبقاش تجمع في دارك وتبلع في مخ، خلي ناس ومحسوب صيفط. بغيت غير نسقسيك ذوك اللصوص، ذاك ما نهضروش على الاخرين، هذاك اللي صيفطه يسقسي زعما comme quoi بالعطار، لا راه منسق معنا هنا في الغرب. بالعطار يقعد مناضل ويناضل على حقه، ومع احترامات لجميع للناس تاع الشرق، كل واحد ويناضل على حقه. كانش محسوب تعوس جورج هنا في الغرب، لك انا بك غير المنصب الوهمي. افك الامبراطورية الوهمية يا راجل. حتى الناس دخلت قال لهم 70 وهما على بالهم au fond داخل على بالهم باللي هذه 70 ما كانش، والله ما كان، مجرد تصريحات. 70 قادر تكون غير منسوب، 70 قادر تكون retraité. طاك chiffre وراك ورقة قال لك ما كانش 70 في ناحية، ما كانش كاع واحد في ذي 70 يخرج ويقول لكم مش معانا خلصت. كاش واحد زعيم، هاي اللي كاش واحد زعيم منا في الغرب راه طالع معنا في ال live يخرج ونطلع معايا يقول لي بعتوك انا خلصت، انت حيلك. كانش رقد رقد وصاي زاوره، رقد قد اللي تقد، éviter التجمعات قد اللي تقد. السلطات الامنية من حقها عندها اوامر باه ما تجمعوش وما توقفوش وما ذيك، هذاك الشان يخصها هي، ما يخصناش حنا. حنا خاصنا حقنا، ما خاصنا سياسة، ما خاصنا حتى حاجة. بصح باه نكذبوا على الناس ما نكذبوش. سبحان الله العظيم، ما خليتش ولاية tranquille، ولاية ما خليتهاش tranquille. كيما فركتنا الله يفركت لك غير العش، هذا ما نقول لك. كيما فركتنا الله يفركت لك غير العش، الله يفركت لك غير الدار، هذا ما نقول لك. Parce que كانوا ملمومين. كاش كيما الخرجه تاع 14، كاش كيما الشجرة المباركة، مش انت فركتها 4 ايام وحنا 5 ايام وحنا نطايشوا في 14 باه جيت انت. يا اخي القايد يكون هو الاول، قايد يجي تالي، وين القايد يجي تالي؟ جيت انت تالي لما تخش الحبس ماكش قادر على حاجة، روح شاور. حنا رانا محروقين في جرتك، بسبتك انت رانا محروقين. روح خطينا، روح، ماكش بيه تفهم. سبحان الله العظيم. انا نطلب من الولايات كاع لموا رواحكم. 3 سنين راه بانت شكون اللي قلبه على القضية وشكون اللي قلبه في امور واحدة اخرى. راكم كاع كبار وتعرفوا، راكم كبار وتعرفوا صوالحكم بلا ما نحكوكم. كلش راه واضح وكلش راه باين. 3 سنين ما وصلناش النتيجه، 3 سنين وحنا ندوروا في حلقة مفقوده، حلقة فارغه. 3 سنين وين تالوين؟ اي فلان يرقد، تبع فلان، تبع فلان، تبع فلان، تبع فلان، تبع فلان، فلان ديال الله. ما كانش لا ملف مدني ولا عسكري، ما كانش. ها ما هنا الناس في ال live، راه الله يبارك 300 واحد ولا مانيش عارف انا. يخرج كاش واحد يكون خالص يقول لي يا ودي معتوقي راني خلصت، بان امنوا بلي راهي صح كاينه الناس راه تخلص. كاش غيدير réunion، عاود دير ديك، عاود دير ديك، خلينا ça y est كرهنا. تا وقفه وقفه ما يجيكش 100 واحد. خرجت درت وقفه لروحك جاوك خمسه. صيفط الناس للغابه وانت روح داري ابراهيم، ومازالك تهدر، مازالك تعطل فينا. ولهذا ما نطولش على خاوتي، اللي باغي حقه ماذا بيا كاع الولايات يتلايموا ويرصاو على كلمة واحدة تاع حق. خليكم الباطل، الباطل راه باين. ça y est اللجنة مع احتراماتي ليها ناضلت وهي اللي كانت تحرك في المرميطه، خلصت راحوا يريحوا بصحتهم. هذا كذاب ما كان والو موراه، مسيلمة كذاب ما كان والو موراه، ونتحداه لك كاش حاجة. ça y est دوك هذا ça y est راه باقي كان jour ولا رمضان، دوك يجي يقول لك فوتوا رمضان نعاودوا نخرجوا، يعاود يجي العيد يقول لك فوتوا العيد نعاودوا نخرجوا. نفس الحكاية. تخطاتك اللجنة، اللجنة هي اللي كانت رافده لنا الاعلام، راحت اللجنة وتسوات. السلام عليكم، ما تحياتي ليهم. هاكاك فيهم اللي défaut، بصح والله لا رجاله، رجاله عليك ويخدموا بمقلوبهم عليك، ما سواوه حقهم. كانوا يضربوا بالشهر غايبين على اولادهم، حقهم. راحوا هما كلشي برد. الله يبردك كما بردتنا، هذا ما نقول لك، الله يبردك كما بردتنا. وروح عطينا برحمة الوالدين. الولايات لموا رواحكم. سيدي علي نظم لنا الامور، نظم لنا الامور برحمه العزيز عليك، نظموا لنا الامور، خلينا نفرزوا رواحنا. ça y est بزاف 3 سنين كذب، ما خصناش les lives، خاصنا حقنا. عبد القادر صاحبي تحياتي ليك. راه الناس راه مطايشه شحال من يوم، صواب راه مطايش شحال من يوم، مع تحياتي ليه. ها شحال من يوم مخلوق عمره ما يجي حداك صواب ويقول لك محتوكي تشوكارو، jamais يسمعها منه. تغيك من réunion تشوميه تشوميه، شتها انا شتها شحال من خاطر. خلينا منا قاعد تخلينا نهضروا، ططح ال niveau تا ولينا نعاندو فيك انت دروك. ولهذا لموا رواحكم، لموا رواحكم، لموا رواحكم وروحوا لحقكم. خليكم مكذب وخليكم ما تفيش. وتحياتي للجميع، وتحياتي للجميع، وتحياتي للجميع، وليلة سعيدة.